لا ما هو مش هينفع كده. مش بجد بجد مش هينفع كده. انا بقالي ساعه قاعد بره وعمال شامم ريحه سمك، ولا انا شايف سمك ولا انا شايف انك خلصت اكل. انا جعان. انا خلصت. فين بقى خلصت فين بقى؟ انا مش شايف انت فين السمك ده اللي انا عمال شامه ده. ما هو يا بابا قدامه. ده ايه ده بقى ان شاء الله؟ هو ده السمك؟ اه. ده ايه ده بذر ده ولا ايه؟ ده هيتزرع في بطننا ده ولا ايه؟ لا ده سمك. سمك كده موز. سمك ما بسارية. بسارية؟ هم دول مالهم؟ هم دول اخوات مع بعض يعني متلاصقين؟ توائم. دول توائم؟ ايه رأيك بقى في الطريقة دي؟ كل دول يعني ده اسمه سمك توائم؟ لا انا مسميه سمك موز. سمك موز؟ عشان شبه الموز. هي صباطة موز. بص يا حبيبي، انا لقيت العيال مش طعمه حلو. ايوه ما هو جامد جميل. انا لقيت العيال مش بياكلوا سمك، فقلت اعمل لهم بطريقه تشد نظرهم كده بقى، نعصر عليه ليمون والشكل ده. ايه رايك؟ نعصر عليه ليمون. حلو. انت ام شاطره، انت ام عسوله، انت ام شطوره. ما خلاص بقى. عايزين ناكل بقى يا شطوره. انت بتتريق كل ده؟ لا والله انت بجد شاطره، بس انا عايز اكل. ماشي يا فتحي اطلع بقى. جعان. انا جايه. طب اخد صباطه الموز دي معايا؟ خد صباطه الموز. ماشي، اخد صباطه الموز دي معايا اتسلى فيها انا والواد نيمو، وبعد كده عقبال ما تجيبي بقيه الحاجه. ماشي. يلا يا نيمو نتسلى. بس عارف يا نيمو، اقسم بالله السمك طعمه حلو وتحفه. بس انت عارف ليه انا مش عايز اقول لها كده قوي واتك على كلمه حلوه وتحفه دي؟ عشان امك دي شبطه. اول ما تشوف ان انا بقول لها على حاجه حلوه عايزه هديه قصاد الاكل. فانا انا وانت هناكل كده من سكات وهنفرح من جوانا، مش هنبين لها. ماشي؟ عشان لو بان مش هتسيب امي لما تاخد هديه يا فلوس اي حاجه. المهم تحلل مني اي حاجه.